في الفيديو اللي درت سابقا واللي العنوان ديالو la codépendance وكيفاش كتأدي بينا الادمان ديال الحب، ذكرت انه بسبب les traumatisations اللي كيكونوا طراو لينا في الصغر ديالنا، بسبب التجارب الصعيبه اللي كنعيشوها مع والدينا في الطفولة ديالنا، كيتكون لينا واحد الانسان اللي ما كيقدرش ينجح في بزاف ديال العلاقات ديالو مع الناس. اللي كيعطي الحياة معنى وطعم زوين هو الحب اللي كيجمعنا مع الناس اللي كيعنيو لينا بزاف واللي قراب لينا. غادي نعطيكم les techniques اللي كيتستعملوا عالميا من طرف اخصائيين في مجال النفسي، واللي بيهم نقدروا نعالجوا les traumatisations اللي طراو لينا واللي كيأديو بينا اننا نعيشوا la codépendance حاليا في علاقاتنا العاطفيه.